زعلان منك. مش لما تحب تزوريني تقولي لي عرفك السكه؟ هات يا ابني الخيار. انا بعرف اروح لوحدي. خدي بالك بقى عشان السكه ضلمه. سيل تعرف اعلى حاجه فيك ايه؟ انك مش ناسي اصلك. عجبتني يا حمدي. خدوا بالكم بقى عشان انا بلعب كويس. ده انا بلعبتين جبتكم لحد هنا. ما بالكم بقى لو قرصت ايدي ممكن اعمل ايه؟ تصدق بالله هيجي يوم هكسرها لك. لا انا كده جبت اخري. لا صدقني لسه. اخرك ده على ايدي. يشوفكم واقفين الوقفه دي ما يعرفش انتوا جايبين الثقه دي منين بصراحه. انا مش عارف الثقه دي جايه منين. احنا بقى نقول لك. ويلا بقى من هنا عشان ده محل اكل عيش. وعايزين نرش ميه.